الو، السلام عليكم. قلت لك كي داير؟ كي دايرة؟ بخير، سمحي لي. لاباس عليك؟ مزيان. الحمد لله بخير. كي غادا مع الوقت؟ الحمد لله، انت اش كتعاود؟ والله الا الحمد لله من الحامدين الشاكرين. اليوم الريال ربحت لينا بعدا، راه فرحتنا. ما تبان ما والو. فين غنبان؟ جيت الجديده. Bon، بحال اللي مشيتي مثلا لبرشلون وما تلاقيتيش ميسي، فهمتي؟ بحال اللي مشيتي لبرشلون وما تلاقيتيش ميسي. كي دايرة انت؟ مزيانه؟ ساره، الحمد لله بخير. المرة الجاية فاش غتجي راه غندير لك واحد المفاجاة. صافي. وغنشربوا قهوة ان شاء الله مع ليونيل ميسي كفارا. شي جوج معالقات ديال لا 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 لا، خليني انا اللي انت غشوفي وسكتي، خليني انا اللي نتفنن، صافي. صافي، تفنن عليك. يلا بسلامه. فين شاده انت دابا؟ انا في الدار كنهضر مع صحابي. خويا خويا خويا، انا راه عندي بنيه هادي راه بحال اختي خويا. لا، راه بحال خويا. الله يرحم الوالدين، شوية الاحترام، كيفاش مع امك تهضري؟ والله يرحم الوالدين اخويا، الله يرحم الوالدين، راه هادي راه غا fan، راه غا بحال انا دروغبا وهي كتشجع كوت ديفوار في 2006. والله يرضي عليك اخويا، راه اكرام الدغ وما دوك ما كندويش معاها. الله يرحم لك الوالدين حبيبي. اللي هو اخوك فاش كان كيندغ كي داير انت بعدا؟ بخير حبيبي، راه حنا كنضحكوا. شوفي شوفي، شنو سميتك؟ شنو سميتك؟ شنو سميتك؟ عزيزه عليك ولا لا؟ شنو سميتك؟ ندى حسوش عزيزه عليك ولا لا؟ ندى حسي عزيزه عليا فاش كنكون شارب l'avocat بزاف، كيطلع لي شي فيديو ديالها في اليوتيوب. ظريفة ظريفة ندى حسي. لا لا، ندى حسي عزيزه. ناري بغني يعرفوني، ناري على شي لا وسخة. سيري اختي، اش بيني وبين شي ندى حسي؟ تنوضي تقودي، ناري باغا تلاقيني بشي لا وسخة، تخلينيش ماما انا، سيري تقودي. ويلي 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 ويلي، شكون ولات تقول سميتي؟ في 2014 كنت غنمشي نلعب مع شنايدر ودروغبا. سيري تقودي، كي كتجيك لنا حاسي ولا تبي بلا ما يعيط لي الوالد اخويا. انا دابا داوي وهي تقول لي انا حاسي ما عرفتش كدير تما. الله يسهل عليها، راه تزوجت ولكن ما تدويش معايا، انا بلوكيتك اختي. تجيبها ليا شي لا وسخة، اش بيني وبينك؟ سيري في حالاتك. يا اعوذ بالله، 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 يا اعوذ بالله. خويا هاد الود ديال القحبه هذا تا هو صيفط ليا audio، تا هو ما عرفتش قال لي بلاتي نتفاهم معاه. انت ديما كتجيب ليا ديما لا ديما لا. ويلي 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 ويلي، التاريخ ديالي كان غيتناك. ويلي معم كنت غنتاطاكو كورا، ويلي معم كنت انتاكادو كورا، ويلي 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 ويلي. هاد الهبيل اول مرة غنسمعوه اش قال في هاد ال audio، ها راه نسمعوه كلنا. اللي بغى يقول يقول، غلي يقول نحو امو، فهمتي؟ خليه يقول. والله ما كنت مسوق ليه ولكن رشقت لي عليه. دابا نسمعوه اش قال مجموعين. راه باقا خضرا بالنسبة للدراري ديال الفيسبوك اللي غيشوفوا هاد الفيديو في فيسبوك، هذوك التشوار، هذوك اللي عايشين في الفيسبوك كيشوفونا في نجمه السما، ما تفهموش هادشي. الدراري ديال الانستغرام راكم عارفين هادي بانه باقي ما تقراش والقريه تقرا. نسمعوا هاد الهبيله اش قال. الو الياس، ça va؟ لاباس؟ راس الو الياس. الو الو، الشركة ديال الانستغرام ما فهمت تقال هو ولا كتحاول راسها واتساب ولا واتساب. الشركة ديال الانستغرام ولا واتساب، الانستغرام ولا كيتقال فيه الو. الو الياس، ça va؟ لاباس؟ راه اسمح لي، راه ال compte ما كانش عندي، كان شادو ليا السيد اللي مكلف ليا به، يعني هذه 3 كان مكلف لك بيه السيد حيت ما كتعرفش تطلق اللايفات وما كتعرفش دير ستوريات وما كتعرفش داكشي، ولا زعما رجل اعمال غيكون حيت ما كيعرفش، ماشي زعما staff وجوستن بيبر وداكشي، لا حيت ما كيعرفش. 3 ايام. راه هو كيعطي للدري، راه هو كيعطي للدري حيت شاد ليه ال compte. المهم كمل. جات عندي المدام، ما كانش عندي كاع الانستغرام، راه صونيتي ليا ما شفتش appel ديالك، اسمح لي. الو خويا نزار، كي داير اخويا؟ كي داير انت بعدا؟ بخير؟ كي دايرة المدام؟ كي غادي مع الوقت حبيبي؟ الله يحفظك، الله يحفظك. عارف هاد الايامات مشغول، سير الله يسهل عليك، سير الله يسهل عليك اخويا. والله راه بغاك، داكشي علاش حبب فيك ديك الانسانه. وان شاء الله تمشي وتولي دير لنا شي فلوغات تما في الطاليان وتمشي ويسهل عليك الله. الله يسهل عليك اخويا نزار من القلب الخالص. الله يحفظك اخويا نزار، وسير الله ينقي طريقك من الشوك. نوض لدينا امك، نوض ودي القحبه. 3 ايام انا باش مصوني لك وما جاوبتينيش 3 ايام، والدري كان شاد ليا ال compte. شحال عندك في ال compte ودي الكلب باش يشدوا لك؟ جاوبني ولا غنطرش دين امك من هنا. مزيان نزار السبيطي وليت تزرع على الشرفين على الاصل مع دين امك. باغي ندبر لك في اشهار تيليجرام ب 2000 درهم هنا على الوالدين امك الكلب. قحبه شعلني ولد القحبه، شعلني اصاحبي. والله الا جايب شي كافيتيريا، جايب شي ماكله، اقسم بالله ما قديت عليها. الله يعطيني شي كسيده حتى جايب شي كافيتيريا. غنقطع القلايف حتى 6 الصباح. شريت مطرقه وشي نجاب كناكل فيها ماكله دي صينية ديك ياكل فيها انا والرئيس ديال كوريا الشمالية. هاد الماكلة فاش كتفيق الصباح وكتحلى حاجة ربانية، كتسمع هاد الصوت، كتسمع هذا، كتفيق داكشي ديال الصين. انا عندي الموان كلها ديال الصين. شريت واحد الصوصيصه ما كيجاوش، غتكون الصوبيصه ديال مرتو اللي شاده لي الانستغرام ياك. والله الا واحد الصوصيصه زوينة شريتها حتى هي، ها هي.